يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين سل بيننا وبين الذنوب والمعاصي والآثام كل ما يوجب الندامة في الدنيا ويوم القيامة نعوذ بك يا الله من كل حركة أو سكون تعقبها حسرة أو ندامة في الدنيا أو في الآخرة اللهم اجعلنا في أهل الكتاب التي إليك ناظرة يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين نحن بين يديك فالحال لا يخفى عليك انظر إلينا يا ربنا ارعنا يا ربنا أصلحنا يا ربنا تولنا يا ربنا خذ بأيدينا يا ربنا وفقنا يا ربنا أسمننا يا ربنا ظهرنا يا ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من تقواها أنت وليها ومولاها جمعت الليلة هنا فلا تفرق بيننا يوم القيامة فلا تفرق بيننا يوم القيامة فلا تفرق بيننا يوم القيامة اجعلنا في زمرة عبدك المصطفى سيدنا النبي محمد يا أرحم الراحمين ارسلنا في دائرته أوردنا على حوضه أدخلنا في ظل لوائه مر بنا معه على الصراط أدخلنا معه الجنة يسلك شيوخنا بوجهك وجهك إلى ذلك اليوم وفي الدنيا يا رب وعند الموت يا رب وفي البرزخ يا رب وفي الجنة يا رب كلف عيوننا بوجهك وجهك كلف عيوننا بوجهك وجهك إن عزنا لأهل قربه إنه قد قال الويل لمن لا يراني يوم القيامة الويل لمن لا يراني يوم القيامة فلا تجعل في أسرنا أحدا ولا في أهلنا وأولادنا إلا أرواه في الدنيا ويوم القيامة يا ربنا ويا ربي Oh Allah, show us His face واجعلنا وإياهم أجمعين وافين بجائزة الرضا منك ارض عنا رضا لا سخط بعده أبدا يا أرحم الراحمين وكل منا يختلف وقد ألبسته خلعة يا رب خلعة العافية وخلعة التقوى ولا تنزعها عنه أبدا يا مسعد السعداء يا عارف ما خفي وما بدا يا أرحم الراحمين سر الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم to the presence of the Prophet Muhammad. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين
فكر غلا أغلي من بذنب رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وارحمنا للمسلمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفنا ذا المؤذين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكل المسلمين واهتم بأحسانتنا إذا دان الانصراف وحال حيل الحمام وزاد رشح الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الألام والأهل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم صلاة والسلام على الشفيع الأنام والأهل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم